للاسف حتى اشرف بن شرقي عنده une blessure اللي غادي تحرموا باش يلعب اكيد المقابلة الاولى والمقابلة الثانيه. مازالين كنتاكدوا من la gravité، الصعوبة ديال la blessure ديالو، لكن هو كذلك على غرار لاعب اخر مهم اللي فقدناه من قبل واللي هو مهري. فهذه من الاشياء اللي كنا يعني ماشي فقط الطريقة ديال الاستعدادات قبل اول مقابله اللي كان اللاعبين كانوا يمشيو يلعبوا مع الفرق ديالهم واللي كانت كتنتج عليها العياء. كاين لاعبين اللي لعبوا في جنوب افريقيا، كاين لاعبين اللي لعبوا في زامبيا، كاين لاعبين اللي لعبوا في نيجيريا، فعلى بعد 3 ايام او 4 ايام من اول مقابله فصعب كثير. ولكن كان عندنا كذلك الهاجس ديال كيفاش نجيريو la fatigue ديال ال voyage وديال الماتش وهذا، mais كان الهاجس الكبير كبر من هذا الشيء هذا كامل هو كيفاش نجيريو في حد الله يحفظ الا تقصح لنا شي واحد. وللاسف، بكل صراحه، للاسف كنت كنتمني النفس باش انه ميري يكون معنا، كنت كنمني النفس باش انه بن شرقي ما يتعطبش، ولكن قدر الله ما شاء فعل. نحاولوا ان نتمنوا من الله تكون فيها خير ان شاء الله الرحمن.